تزينب الشوق في نبضات أوردتي، وهبت الريح شاما فوق أشرعتي، وزورق القلب في أمواج زينبه فراشة، وجفون الحب أجنحتي، وموعد الوصل أسرار نوارسه تدمشقت، ولها قد فاض في رئتي، أميرة الشام رفقا بي فذا عمري، يمشي غريبا جريحا بين أروقتي. يا موطن الجرح، جاء الجرح منسكبا بدمع بمدمع ودم من نزف ملحمتي، جاءتك روحي كطير عشه عصفت به الدواهي، فلوميه عن الشتت، أسير ألطافك يا مهجة المصطفى، وروح علي وقلب فاطمة، وحياء الحسن وبهاء الحسين المتكحل بتراب أعتابك، شرفا للشاعر الأستاذ الشيخ جعفر الستري، صلى على محمد وآل محمد. أهل بيت طهروا من دنس، وهم في الخلق أسباب النجاة، رؤساء الدين لهم في الحشر أسمى وياي الدرجات، فإذا ما ذكروا في مجلس صارت الأملاك فيه نازلات، وليمحى كل ذنب عندنا، فارفعوا أصواتكم بالصلاة. وبحبكم أنا هائم ومتيم، وبفضلكم بين الأنام أكرم، فإذا وقفت بمدحكم أترنم، صلى الجميع عليكم وسلموا. وعز عليك إن فقد الدواء، وأعسرت الأمور وأعسرت الأمور عليك صرفا، وضاق الدهر وانكشف الغطاء، تحرى لدى بقاع مصرا قبرا به لله يرتفع الدعاء، لزينب ولي طرفك مستغيثا، فأدنى ما يبادرك السخاء، توسل بالعقيلة وارتجيها، ففي أكنافها يحلو الرجاء، بها أبصر ولا تبصر إليها، ودون الشمس يكفيك الضياء. سماها وسماها بأرضها عيدها الليلة، يلا وياه كلكم
بأرضها عيدها الليلة وسماها إلى البار علاها وسماها باسم زينب بعد خصها وسماها باسم زينب بعد خصها وسماها العلي والفاطمة نسلت هدية والهيبة علمها رفل الخدر والهيبة علمها وعلي السجاد شاهد فيه علمها هذه زينب الحورة على أمها هذه زينب الحورة علمها صورة وطابقت أمها الزجية صورة وطابقت أمها السجية أنا بيك صورة وطابقت أمها السجية إيه صورة وطابقت أمها السجية دربها دربها يطير الشوق هالفرحة دربها دربها وكل واحد من الوادم دربها الله دربها وعلى نبها المساء كوكبها ضيا وعلى ارفع ايدك لا تخجل هلا بك وعلى نبها المساء كوكبها ضيا وعلى نبها المساء يقول ولع شاب تولعت باسم زاد ولا عشاب أحن لا طب يداويني ولا عشاب وقرب من البعد عنها ولا عشاب يريد يزور بتحامل حمية أشرف مقامي عني يا زوار الدود تحت للهاشمية بلغوا سلامي بلغوا ذكروا باسمي وقت الزيارة ذكروا باسمي وقت الزيارة هنياله الفاس بربح تجارة والعند حاجة يا الله والعند حاجة ينال البشارة بعد
الثرى يزور وباب العقيلة مكمن للأسرار تدروني عنها من عدني الأقدار تدروني عنها من عدني الأقدار وصرت بحسرتي أصفق بداية للعجمية صوتكم خافت ها بدأوا سلامي تدروني مشتاق أوصل قبرها تدروني مشتاق أوصل قبرها هذه الجليلة العالي قدرها عني يا زوار شموع طرها يا عني يا زوار شموع طرها يمكن حياتي ترجع إلي للهاشمية بلغوا سلامي هذه لكم ها متعود سنين صيفي بقربها متعود سنين صيفي بقربها ما تهمني الشمس لا حر لهبها زينب الظلال وانتفي حبها وبكل ظهيرة تبرد علي للهاشمية يمتى لزينب أتسم مزاير يمتى لزينب لسه بخيالي أجمل مناظر لسه بخيالي أجمل مناظر قبة ومنارة وحضرة إلى الشاعر الأديب الأستاذ مفضل حبيب سهو السيهاتي طلبوا من الله وهو للمعالي طلبوا من الله وهو للمعالي بصحن العقيلة تعود الأهالي بصحن العقيلة تذكرون كلكم طبعا يا ما احلى والله ذيك الليالي النقرة زيارة عدها سوية للهاشمية بلغوا بلغوا سلامي للهاشمية وزينة حسن وحسين ساداتي وزينب وحق أهل الكسة كلهم وزينب حبي للنبي وآله وزينب وديعتهم الحورة الهاشمية
والدنيا شحت من ضواها الليلة زاهية الليلة زاهية ومحلى بكم طبعا الليلة زاهية ومحلى ضواها ضيا هالكون صارت الدنيا ضوية إذا ذكرنا زينب يذكر من الحسين والعباس لكن أهوس بالعباس وأختم إن شاء الله إحنا شيعة وعدنا أعظم معجزات اسمع اسمع احنا شيعة وعدنا اعظم معجزات ولا تقول الشيعة بس بجاية احنا شيعة وعدنا اعظم معجزات ولا تقول الشيعة بس بجاية الناس صعدت للقمر بالمركبات واحنا رحنا للقمر واحنا رحنا للقمر واحنا رحنا للقمر عباس نزورك مشاي عباس نزورك مشاي عباس نزورك مشاي عباس نزورك وعباس نزورك قدم الصلاة فقبولها حتما بدون تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد أفضل الصلاة